السلام الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير فين كنتو وفين ما كنتو. جيتكم اليوم فيديو جديده. هاد الفيديو غادي نبارطاجي معكم اون غوسيت نتاع الشعر، نتاع السوان كابيلير نتاع الشعر، ولكن هاد الوصفه طبيعيه. يعني وبلا ما نطول لكم غادي نخليكم مع الوصفه، وصدقوني البنات هاد الوصفه انا مجرباها، وهاد الوصفه هذه فعاله جد جد فعاله انكم ديروها مره في 15 يوم او لا مره في السيمانه. انا بصراحه ما كنديرهاش شاك سيمين، كنديرها دو فوا باغ موا، والنتيجه ديالها زوينه. ومنين كتصايبي شعرك بحال اللي دايره له الكيراتين وكيبقى لك هكاك ما كيبوجيش. ودابا غادي نخليكم مع الوصفه. بالنسبه لهاد الوصفه هذه نتاع سوان كابيلير نتاع الشعر، غادي نحتاجو الماسك. انا اختاريت هذا البوتي مارسيي لان اون سو مومون هذا هو اللي كنستعمل. نتوما تقدروا اي ماسك عندكم في الدار تقدروا تستعملوه. غادي نحتاجو الزيت الكوكو. من الاحسن البنات خذوا زيت الكوكو اللي تكون بيو، يعني طبيعيه 100%، لانها من الاحسن تكون طبيعيه. غادي نحتاج الصفار بيضاء، غادي نحتاج الويل دوليف زيت الزيتون، وغادي نحتاج لواحد الشارلوت من بعد منين غادي ندير هاد الوصفه هذه للشعر ديالي. ودابا غادي نبداو هذا، وغادي ناخذ منه 2 المعالق هكايا كبارين. ديريه ديريهم هكايا، يعني لا كونتيتي نتينا اللي بغيتي. انا درت 2 المعالق كبارين، نتينا تقدري ديري اللي بغيتي. غادي ناخذ زيت الزيتون، وغادي ندير معلقه كبيره كما كتشوفوا هايا، وغادي نديرها هنايا. ومن بعد غادي ناخذ زيت الكوكو، وحتى هي غادي نضيف 2 المعالق. انا ديجا دوبتها لان كانت دايبه، دوبتها. وغادي نزيد هاد صفار بيضاء، صفار نتاع البيضه ديالنا، وغادي نخلط العناصر جيدا مع بعضياتها. وهذه هي الوصفه ديالي، يعني من بعد ما خلط داك العناصر كاملين، ومن بعد غادي نديرها الشعر ديالي. نتوما غادي ديروا لا كونتيتي على حساب الشعر ديالكم، الا كان طويل ضعفوا الكميه، كان قصير كان مهم نتوما ولا كونتيتي ديالكم. ومن بعد غادي نديروها في شعرنا لمده 3 ديال السوايع، ومن بعد غادي نغسلو شعرنا يعني. ومنين كتشوفي البنات عرفتي واحد الريزولتا اللي كتعطيه هائله غزاله، سيرتو منين كتكوني مصاوبه شعرك عرفتي ما كيبوجيش، يعني بحال اللي دايره له الكيراتين، واحد الرطوبيه كتعطيه للشعر. هذه كنصحكم بهذه الوصفه هذه ديروها اون فوا باغ سيمين. ومن بعد ما درت الوصفه كامله، هذيك الوصفه كامله وزعتها على الشعر ديالي، درتها هكايا، جمعت شعري. ودابا غادي ندير له واحد البوني. ومن بعد البنات غادي ندير شارلوت لشعري او لابوني، كل واحد واشنو كيسميه. وغادي تخليو هاد الوصفه هذه 3 سوايع، ومن لابخي عاد غادي تغسلوا شعركم. ومن بعد غادي نتلاقى بكم باش نوريكم يعني النتيجه نتاع الوصفه. صدقوني البنات هاد الوصفه هذه انا مجرباها وكتعطي واحد النتيجه زوينه بزاف للشعر. يعني انكم يعني كنصحكم ديروها مره في الاسبوع، او الا ما درتوهاش حتى مره في الاسبوع ديروها شاك موا ولا شاك ان جور. يعني نتوما ملي تحسوا بالشعر ديالكم محتاج لهاد الوصفه هذه. انا مجرباها وشحال هذه وانا كنديرها. صدقوني الشعر ديالكم كيعطي واحد الرطوبيه، واحد لا بريونس لي مانيفيك. دونك انا غادي نتلاقى معكم من بعد ما تزال. ومن بعد ما دازت البنات 3 زور
دابا غادي ندخل ندوش، وقبل ما غادي ندخل ندوش غادي نبارطاجي معكم لي برودوي اللي كنستعمل اون سو مومون. اول حاجه بالنسبه للجيل دوش كنستعمل هذا نتاع لا مارك دوب نتاع الكراميل، واحد البارفان الكراميل زوينه بزاف، كيدغاتي سوبر بيان، سوا هذا سوا نتاع الفاني حتى هو زوين وزوين بزاف، كيعجبني نتاع الفاني اوسي، وكيعجبني حتى نتاع اللوز حتى هو راه زوين بزاف. وكنصحكم به البنات هاد الجيل دوش هذا. والشامبون اللي كنستعمل اون سو مومون هو نتاع لا مارك لوريال، هذا نتاع لا مارك لوريال نتاع شوفو سيك، باسكو انا خديت الشوفو لي كولوري ما عجبنيش، ما وافق ليا شعري، دونك منين خديت هذا راه زوين بزاف. ولا بري شامبون شنو خديت هذا نتاع هذا هو اللي كنستعملو اون سو مومون نتاع لوريال السيف، راه غزال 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 بلا ما نقول لكم عليه، راكم لا بلوبار يكونوا عارفينه، مي راه زوين. وبالنسبه للكوماج ملي ما كنبغيش نحكى البنات ايتترا، ما كنديرش الكيس وهذه، كنبغي ندير كوماج هو جيل دوش و غومون اون ميم طون. انا كنديركم غوماج جو سي با، هذا صراحه سي لا بروميير فوا انني كنجربو نتاع الايف روشي. انا كنستعمل نتاع بودي شوب راه غزال، هذاك تاع بودي شوب زوين، مي هذا نتاع ايف روشي سي لا بروميير فوا انا غادي نجربو، غادي نقول لكم الراي ديالي الصريح فيه. ودابا غادي نخليكم نتلاقاو من بعد لا دوش. ودابا البنات غادي ندخل ندوش، غادي نتلاقى بكم من بعد ما غادي ناخذ لا دوش ديالي. ومن بعد ما خرجت من لا دوش كما كتشوفوا يعني واحد لا دوش ما شهيتكم فيها البنات، حنيكاتيها نتوما حمرين كما كتشوفوا، يعني واحد لا دوش غزال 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 غزال. دونك دابا غادي نوريكم لي برودوي اللي كنستعمل وبالنسبه للبرودوي نتاع لو كور اللي استعملتهم للترطيب، استعملت هذا نتاع لي ريباراتور نتاع البور دو كاريتي نتاع لا مارك ايف روشي. بور لو مومون انا راني كنستعملو الي با مال، رابور كاليتي بري سافا. دونك هذا هو اللي كنستعمل اون سو مومون. راكم عارفين ان البور نتاع الكاريتي كتخليه واحد كتادغاتي لابو، كتخليه ليس، سيرتو الزيوت ديالهم يعني راها غنيه عن التعريف. وبالنسبه باش ادغاتيت لي مان ديالي اليدين استعملت هذا نتاع جو سوي غلامور نتاع لا مارك نوسيبي نتاع الميور والكاسيس، واحد الريحه ما نقول لكمش البنات شحال غزاله غزاله، ريحته فنه وكي ادغاتي. بور لو مومون هذا راني غادي نستعملو. ودابا غادي ندوز معاكم للترطيب الفيزاج ديالي، يعني ضروري منين تاخذوا الدوش ديالكم ضروري ما تادغاتيو لابو، ضروري ما ديروا لي كريم. واول حاجه غادي نبدا بها وهو هاد السيروم هذا نتاع لا مارك ايسي لودور. انا كان عندي الكبير مي بقى ليا غير هاد الصغيور، هذاك الكبير ما خليت فيه حتى شويه. دابا غادي ناخذ هذا الصغيور، غادي ندير يعني هذا كان جاني في واحد الكوفري، وغادي ندير قطرات منه يعني راه كافي. اوب فوالا، وغادي ندير قطرات منه انكور فوالا، وغادي نديرو ونبقى كنطابوتي. هاد السيروم هذا نتاع ايستي لودور راه غزال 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 وزوين بزاف. انا مازال ليا غير دي زيشونتيون هكا كيعطيوهم مع لي كوفري ملي كنشري لي كريم كيعطيوهني. بور لو مومون عندي 3 كومسا نساليهم وعاد نشري اون فوا يكون شي اوفر غادي نصوتي عليه. اوب المهم ومن لابخي غادي ندوز يعني المنطقه نتاع تحت العينين، يعني هذا هو اللي كنستعمل تحت لا مارك كلينيك. مازال ما لقيت شي حد شي كريم
نتاعت انتي بوش انتي سيرن لي زوين نتاعت من غير لا مارك كلينيك. دونك وغادي نبقى كنطبطي من تحت العينين هكايا اوب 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 كوم سا كوم سي il n'existe pas. ما تديوش عليا البنات شويش كنكون وكندير من هنايا غاديش ننسى غادي نحاول نرطب مزيان تحت العينين ومن لابخي غادي نستعمل هاد الكريم هذا نتاع لا مارك بيوتيرم. هاد لا مارك بيوتيرم زوينه بزاف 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 البنات، غنيه بالماء يعني نتاع اكوا سورس مكتوبه فيها وزوينه كترطب البشره. انا صراحه شريته ما ندمتش عليه. لا بروشين فوا غادي نشري لا غام كامله ولا التكستور ديالو زوينه بزاف والترطيب ما عندي ما نقول. يعني هذا دخلته في لي فافوري ديالي. ترطيب ثم الترطيب، يعني الترطيب مساله ضروريه وما ننساوش هاد الشوايه هذا حتى هما خصنا نبقاو نرطبوهم، ماشي غير نديرو غير الوجه وهاد الشوايه هادو نساوهم، حتى هادو ضروري اننا نبقاو نرطبوهم، يعني حتى هما ضروريين. وما ننساوش لي ليغ ديالنا. بالنسبه لي ليغ انا كنستعمل هذا البوم هذا نتاع لا مارك نوسيبي، كيجي على هذا الشكل مابغاش يخرج مي بون معكس. ملي كيتعكس الحاجه البنات راه غير سي ميم با لا بين. هوب ايوا او بيان سور غادي ترطبي بيه. يعني انا الترطيب ديالو واحد الترطيب زوين وراه رخيص ما غاليش. انا خديته من نوسيبي كانوا دايرين فيه برومو خديته ب 3 اورو. هانتوما الترطيب. ومن بعد البنات غادي نتلاقى معكم باش غادي سميتو نصايب شعري ونوريكم يعني النتيجه نتاع الوصفه. ما تزابيوش خليكم معايا. ودابا الغزاله ديالي من بعد ما نشف شعري اتسيتيرا دابا غادي نصايبو. يعني انا خليته من الاحسن البنات انكم تخليوه ينشف، يعني ما تنشفوهش بالشيشوار، يعني تخليوه ينشف هكذايا. ميم كياخذ لنا الوقت طويل من الاحسن، ولكن الا كنتم مزروبين ماشي مشكل ان بتي كو فيت في، ولكن قد ما كتنشفيه في السيرفيات ديالك بالسيرفيات يعني قد ما مزيان. وبلا ما نطول عليكم غادي نستعمل هاد الليسور هذا تاع لا مارك بابيليس كما كتشوفوا معايا هذا. دونك هذا هو اللي غادي نستعمل، غادي نريغلو. هذا نتاع الفابور وانا ما كنستعملش الفابور، كنستعملو غير العادي عادي. دونك ودابا غادي نبدا بهذا الشكل وغادي نستمر حتى غادي نسالي الشعر ديالي كامل. عاد غادي يعني هذا هو. من بعد غادي نوريكم النتيجه ديالو النهائيه كيفاش كيجي زوين. يعني ما كتبقايش تجبدي وتعاودي اتسيتيرا. فهمتي كيجي واحد لا بريونس فيه وبحال اللي دايره له الكيراتين البنات، يعني ماشي داك اوبالا. وهذا هو الشكل النهائي شعري من بعد ما كنصايبو، ما دايره له والو البنات. شوفوا شحال كيجي، شوفوا النتيجه شحال كتجي زوينه. شفتوا معايا؟ انا غادي نغير نوريكم النتيجه شحال كتعطيه غزاله. كنصحكم ديروا هاد الوصفه هذه لانها زوينه وكتغذي الشعر ديالنا.
نتمنى لا فيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. اللي ما تابوناش يتابونا في لاشين ديالي. وانا كنقول لكم ما تنساوش لي لايك ولي كومونتير. ومرحبا بالناس اللي تحقوا بيا مؤخرا للقناه، كنرحب بهم، واللي مازال ما التحقوش مرحبا بهم. ما تنساوش انكم تضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد ديالي. Gros bisous.